طيب نشوف بقى موديول برضو مهم قوي في الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم اللي هو الديفايس بروفايل ديفينيشن او السنسور ديفينيشن موديول. الموديول ده لازم اعرف فيه الديفايسز. طيب الديفايسز دي او السنسورز دي ممكن تكون ثابته في مكان معين وممكن تكون متحركه، يبقى لازم البروفايل ديفينيشن ده يكون بيسمح لي اعرف السنسورز واقول انها دي ثابته في اللوكيشن الفلاني في المكان الفلاني، بما فيه من اسم اللوكيشن وبما فيه من اللاتيتيود واللونجيتيود بتوع اللوكيشن، عشان المعلومه دي لما تيجي تطلع في الماب تطلع في لوكيشن معين، او ان الديفايس دي متحركه فاللاتيتيود واللونجيتيود هيكونوا متغيرين. طيب دي معلومه عن الديفايس. وايه تاني؟ مين اللي عامل الديفايس كمانيفاكتشر، ليها درايفرز معينه. اوكي طيب المعلومه الاساسيه جدا هي الديفايس دي بتتعامل بانهي ابلكيشن بروتوكول. عرفنا ابلكيشن بروتوكول زي الام كيو تي تي او اتش تي تي بي او كواب او مود باس او اذرز، فيبقى لازم في الديفايس بروفايل ديفينيشن اعرف الديفايس بتشتغل بانهي ابلكيشن بروتوكول، علشان السيستم، عشان الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم يعرف ياخد منها الداتا بالبروتوكول ده بعد كده. وكمان عرفنا انها بتتكلم بالبروتوكول ده، طب لازم نعرف في البروفايل بتاع الديفايس هي الداتا اللي جايه جوه البروتوكول ده تمثل ايه؟ ضغط، سكر، حراره، سرعه. ولازم كمان نعرف هي الداتا دي بتيجي كل قد ايه؟ بتيجي كل يوم مره في اليوم، ولا بتيجي كل ساعه، ولا بتيجي كل 10 دقائق؟ المعلومه دي ليه مهمه؟ علشان احنا بانيين الابلكيشن كله بيزد على المعلومه. طب لو المعلومه ما جاتش قلنا لازم نطلع الارم، فيبقى لازم نكون عارفين هي المفروض تيجي كل قد ايه. لو ده ميتر في البيت بتاع يوتيليتي عارفين انه هيبعت مره او اتنين او تلاته، لازم نعرف ده. لو دي حاجه بتتحرك بسبيد معينه، مكنه فيها موتور بتتحرك بسبيد معينه، لازم نراقب ده كل 24 ساعه، مره مثلا كل 10 دقائق. جايز الديفايس دي تكون راكبه جوه جسم الانسان او ويرابل ديفايس الواحد مستخدمها، او جايز تكون ديفايس متركبه في جسم حيوان علشان نراقب تحركاته، بيتحرك قد ايه، نشيط ولا لا. ففيها بيدومتر مثلا بيعد عدد الخطوات اللي البني ادم بيمشيها او عدد الخطوات اللي الحيوان بيتحركها كل ساعه، الافريج قد ايه. فيبقى المعلومه بتاعت الديفايس انهي بروتوكول وايه اللي جوه البروتوكول وكل قد ايه كمان معلومه مهمه. طبعا يكون كويس اكتر من كده لو الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم بيوفر لي في الديفايس بروفايل ديفينيشن اوبشنال انفورميشن انا كابلكيشن ديفلوبر احددها بنفسي. يعني دي المعلومات اللي عرفناها عن الديفايس، اسمها ومكانها وبتتحرك ولا لا وبتبعت ايه وانهي بروتوكول، لكن يمكن معلومات تانية اضافيه اوبشنال انا اعرفها بنفسي واقول المعلومه دي بتاعت ايه. زي ايه مثلا؟ بنعمل باركنج سولوشن كابلكيشن ديفلوبرز بتوع اي او تي ابلكيشن، هنعمل باركنج سولوشن. طب احنا عارفين ان في الباركنج هنحط سنسورز في كل باركنج سلوت واقف فيها عربيه عشان نشوف العربيه واقفه ولا لا. طيب عرفنا اسم الديفايس ومكانها فين كلوكيشن اسمه باركنج مثلا بتاع سيتي ستارز، وعرفنا الجي بي اس لوكيشن بتاعها جوه الباركنج ده. لو كان ده باركنج بتاع كارفور او بتاع مول العرب مثلا، باركنج واسع وفي الاوبن سبيس ففي جي بي اس لوكيشن كويس. لكن الباركنجز احنا كمان عارفين ان بنشوف دايما الباركنج متقسم السلوتس بفلورز، وجوه الفلور ده بنقول ده الدور الاولاني لاين A او B او C رقم 5. فيبقى في 3 معلومات زياده هنا، رقم الفلور ورقم اللاين والسلوت رقم كام جوه اللاين. فالمعلومات دي هحطها فين؟ هي دي الاوبشنال انفورميشن اللي لازم الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم يديها لي اعرفها بنفسي جوه البروفايل ديفينيشن بتاع الديفايس. فيبقى عندي شويه اوبشنال انفورميشن، عددهم قد ايه يختلف طبعا حسب السولوشن اللي انا بعمله، لكن لازم الحاجات دي تكون افيلابل ليا كاوبشنال. طبعا في اكسترا فيتشرز ممكن تكون موجوده هنا، لو كان موجود في الموديول ده كمان اكسبورت للديفايسز في ليست كوما سيبريتد فاليوز، الليست دي ولا هطلعها في اكسل شيت فورمات، ولا اقدر اطلعها في PDF مثلا.
اقدر اعمل امبورت الليست من اكسل فايل بدل ما اعرفهم كده مانيولي واحد واحد، اعرف ليست على بعضها. زي ما قلنا اكسبورت وامبورت دي كمان هتسمح لي اني اعرف الديفايسز بتاعتي في تيست سيستم واجرب فيه، وبعد ما الاقيهم مظبوطين اعمل لهم اكسبورت واعمل لهم امبورت في السيستم اللايف. كل دي فيتشرز وفانكشنز ممكن تكون موجوده في الموديول، وفي حاجات تانية كمان اكتر بكتير، لكن هختار كويس قوي الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم ايه اللي يديني المميزات دي في البروفايل ديفايس بروفايل ديفينيشن. نسيب بقى الديفايس بروفايل ديفينيشن ونتنقل للاكسس رايت مانجمنت في الفيديو اللي جاي.